سلام سلام، 大家好، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ساره، جزائرية عايشه في الصين، وهذه قناتي. مرحبا بكم عندي. ما تنساوش ديروا لي abonner وتابعوني في الانستغرام. هاويني قضيت عليه ديك، مازال شوية يتنفس، مازال سخون كيما نقولوا حنايا. ذبحته هنا. هيا هذا مكان. هاو صدام كان يتفرج فيا، قلت له غدوة العيد نذبحوا دجاجة وسعيد، غدوة العيد نذبحوا دجاجة وسعيد. شوفوا الاحتراف، شوفوا يا امكم مع الاحتراف. شرو ديك تاع الصحة كبير. ظليت نقرش عجوزي، ظليت نقرش، ظليت امر فيه. شوفوا عند عجوزي الشعلو هذا تاع ال cheminée، ماشي ال cheminée هذا، ايه cheminée mais électrique، جاي شوية sophistiqué، cheminée sophistiquée. ابول همي، قالها ابول همي. no همي 不是他怕他怕他有他啊 no همي no همي ça y est سلا مات مات، خافي الدجاجة تاكلو. يقول لها ابول تاكلني ابول تاكلني. شيخي قلت له نعاونك، قال لي لا لا، زعما هو il se débrouille. نهار اللي ماما كانت هنا، ماما حشمت كي قال لها لا لا ما تعاونينيش، قلت له حوجي كيفاه، راني حاسه ذبحت زوج. نهار اللي كانت ماما لهنايا زعما شغل كبروا بماما، قواو هكا وعرضوا كامل. قلت له ماما حوجي كيفاه، ولات تقول لي انا راني حشمانه، هو راه يعاون فينا. هي ريشت معاه، هي فيها لا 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 لا. قلت يو حوجي كيفاه هو راجل راه يريش فيه، وخرج شوف انا وخرج شوف، وتعطيهم ماما تشرق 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 زوج زوج. اما كي حاسيه واقيل زوج، راني حاسيه واقيل زوج. ايه من بعد هو ما هي قطعت حقك كي وعجوزتي راهي هنا ما تدخلش كاع روحها، هو راه يريش مسكين شيخي. ايه كون يتزوج مع وحده جزائرية وتنوض له الطيابات وتطيح وتنوض، ما يعجبوش الحال باينة موالو. هذا قلال الدجاج في الزيت وبعد مرق الدجاج يقطعوه فتات فتات، بعد دار زنجبيل راه يدير في البصل اخضر. هذا شيخي راه يطيب، وعجوزتي تلعب مع صدام. هذا ما كان دوك نقولكم شي يحط، نقولكم شي يزيد يحط. هذا خل، الخل normal، الخل تاعنا، parce que يطيبوا ثاني بالخل الابيض، mais دوك نشوف est-ce que يدير الخل الابيض ولا لا لا. هذا normalement زيت السمسم، هذا normalement تاع السمسم. لا لا ماشي زيت السمسم، جاي شما 蚝油 蚝油. 蚝油 هذه واحد la sauce عندهم تجي فيها le goût شغل كيما نقولوا تاع الحوت، mais مانيش بعدا نترجمها لكم exactement شتاهي، نترجمها لكم exact شتاهي. داري نقول لكم كيما الطوماطيش تاع القوط، mais non نترجمها لكم exact شتاهي، بالك تكون كاينه في الجزائر. طاليو هذه نجمة الارض، نجمة الارض. دوك نشوف شحال يدير. وحده ونص نقولوا، بصح هذه راهي بزاف. ديك ذبح ديك وداروا complet. انا ذبحته. ولا نوري لكم، انا درتو في story mais نحطو في فيديو. بالك هذا الملح، أربع مغارف، خمسة parce que بزاف، كوكوطة كبيرة. نستناو نشوف شي يجبد ثاني. شيخي يعرف يطيب في الحق. هذه الصويا، 酱油，嗯，好啦。好了，好了هذا ما كان هذو هما دروك ويخليه يطيب ومن بعدها كاش ما يزيد والو normalement. 麻古麻古不放啊一会儿啊萝卜的要好了的时候放的。حتى كي يطيب الدجاج باش يزيد له ال champignons، واحد ال champignon جاي spécial دوك نصور لكم. يزيد له ال champignons، قال لي حتى كي يطيب الدجاج باش نزيد ال champignons ويغسل الماعين نقي شي ينقي يطيب وينقي. دوك يقولوا لي وانت يا راكي واقفه فما راكي تتفرجي عليه، ما يخليني ندير والو، ما يخليني ندير والو. بصح كي نحطوا الماكله انا نحط وانا نرفد ونغسل الماعين من بعد مورا الماكله، نخليهم هما قاعدين مع صدام. هذا ما كان دوك يخليه هكا يغلي ومن بعد نوريكم كيفاه يزيد له شي، يزيد له الا كاش زاد له كاش حاجه، ومن بعد كي يدير له ال champignons نوريه لكم. ودوك نوريكم ال champignons. Voilà هاوليكم هذا الشامبينيون يديروه في الماء، كان صغير شغل كان ميبس، ويديروه في الماء هكا باش يطلق روحو هكا ينتفخ نقولو. من الصباح وهما دايرينو في الماء، كي جيت انا جيت نقولو من الصباح ودوك راهي déjà 1:30 ولا 2. المهم تسمى يديروه نقولو نهار كامل حتى العشيه باه يديروه في الدجاج وهو في الماء، نهار كامل هو في الماء. شوفوا هنايا دارها الطيب على ال cheminée، ال cheminée النار، وداروا يطيب على ال cheminée، ال cheminée شاعل شاعل تما داروا يطيب على ال cheminée. Voilà يغطي عليه ويخليه يطيب في راحته. دوك يحط الشامبينيون، الدجاج طاب. 这是最好的蘑菇。这个哪个蘑菇？红蘑。红蘑，我不会洗。بغيت برك نوريكم الدجاج كيف يقسموه. شوفوا يقسموه كامل فتات فتات كيما هكا، دجاجه كامله يقسموها هكا، ما يخلوش الفخاذ كيما حنا ولا. شوفوا هكا يديروا له. المهم يجي بنين هايل، والمرقه دوك تولي غير تعقد تعقد، ومن بعدك يطيب وناكلو بالصحه والراحه. Voilà ها هو طاب وراه نخليه يبرد شويه باش ناكلوه. Voilà وهذاك البصل والزنجبيل تو ما يحطوهمش في الطبسي، ما يقدموهمش غير الدجاج، هذوك برك داروهم باش برك للذوق وخلاص. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه. هذا هو ويقدموه كيما هكا مع الروز. هما ياكلوا هنايا هذا soya sauce مع الثوم، يدو الدجاج ويحطوه هنا وياكلوه، mais انا non، انا ناكلو غير هكا مع الروز وصاي. شوفوا انا المرقه انا المرقه نحطها هنا في الروز، نمرق الروز. ماشي نحشم باش نفيلميهم. عجوزتي حشمت، عجوزتي قالت له كيفاه رانا دايرين غير اكله واحده وراهي توري زعما les amis تاعها، parce que هما d'habitude يديروا شحال من حاجه. زعما حشمت، قلت لها حنا normal حنا في الجزائر، قلت لها نديروا غير plat واحد كيما نقولوا هكا الروز، هما حنا نديروا الخبز ولا la soupe ولا. قلت لها normal، قالت لي حشمت زعما نفيلمي فيهم.